السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فمن هنا غادي بعدا شحال هادي ما بنت قدام الكاميرا، ماشي كنبان غير لقطات مي شحال هادي ما هضرت قدام الكاميرا، صافي لونطون بريسك شي 4 مو ما هضرت. المهم ما علينا، ماشي موضوعنا هذا. فمن هذا المنبر غادي نشكر كل ما كيدخل عندي، فكتشجعوني صراحه لي كومونتير ديالكم، بالمشاهدات ديالكم، لي لايك ديالكم. صراحه فبكم في القناه كتكبر، خصوصا الحمد لله ما خديتش وقت كبير، مي اللهم لك الحمد، فالقناه ماشيه بفضل ديالكم وعلى المشاهدات ديالكم. المهم ما علينا، فشكرا شكرا شكرا ما ننساش. المهم ما علينا، اليوم كي بحال قلت لكم ما فاش كنهضر دابا غادي نبدل شي شويه، نبدل في هذا الفيديو صافي. ما غاديش ندير لكم كي بحال موافقه غنجيكم بديكوراسيون بالحق، ماشي انا اللي مصاوباها. فخصوصا عرفت بان الديكوراسيون دارت الاعجاب ديالكم، خصوصا المسائل اللي كنوجدها. فصراحه ابار لي تليفون لي كومونتير كلشي كيشكر، كلشي عاجبه الخدمه اللي كنديرها. فاليوم غادي ندير لكم مشتريات، وغادي نوجد معكم دابا واحد الطبق رئيسي اللي كيدار في هذه المناسبه ديال البرد. وصراحه شوفوا، غندخل نيشان هو رفيسه على الطريقه المكنسيه. بالحق كاينه، شوفوا انا على طريقتي، انا كليتها عند الناس، وبالحق شويه لوغو كيجي ديفيرون، لان انا شنو كاين اللي غيكون بزاف ديال الناس غيكونوا كيصاوبوها كي بحالي، غير كان انا في رفيسه كناخذوها كدواء، خصوصا مع البرد. برونشيد هي كتصفي الذات بصفه عامه، لانها كي بحال كتعرفوا فيها بزاف ديال العشوب، بزاف ديال لي زيبيس ديال التوابل اللي هما صحيين للذات. فهاد الصراحه الرفيسه فهي كتنفس الذات وكتخرج كل اي ضرر من الذات. كي بحال قلت لكم بزاف الناس اللي كيستعملوا على ود الولاده، على ود البروده، على ود بزاف ديال المسائل. ما نطولش معكم. فالاساسي راه باين الرفيسه علاش كتستعمل، وانا قلت لكم كنستعمل لي زيبيس فيها لان كيعجبني نتذوق دوك العشوب ولا التوابل، بحال راس الحانوت، السكينجبير، هاد المسائل كامله فكيعجبني نذوقها في الرفيسه ديالي. فغادي تبقاو معايا، وخصوصا ندير رفيسه بريستيج غادي نقدمها، نتمنى بان تنال الاعجاب ديالكم، وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال الرفيسه ديالي. يلا البنات، اول حاجه عندي هنايا الدجاجه ديال 2 كيلو. هنايا كي بحال كتشوفوا غسلتها قطرتها، انا عندي ديجا مرقده في مليحه وسكينجبير والحامض والخل. فهذه هي الطريقه ديال الترقاد عندي. فاول حاجه عندنا هاد الدجاجه نزيدو نقطروها، بان لي شويه ديال الماء باقي فيها، قطرها غير شي شويه من الداخل. فوالا فندوز معكم لي زيبيس البنات. لي زيبيس كي بحال قلت لكم، فانا كنستعمل توابل، كنستعمل تشوفوا الكونسيتي عندي هنايا، واصلا كنديروا طنجره كبيره. فهنايا عندي واحد معلقه ونص ديال الابزار، عندي 2 معالق ديال قول معلقه كبيره ديال السكينجبير، عندي معلقه كبيره ونص ديال الخرقوم، عندي شويه ديال القرفه، وعندي معلقه كبيره ونص ديال راس الحانوت، وعندي ضمه هنايا ديال شو سميتو السمن. وما حقاش الحاجه الوحيده اللي نسيتها وما جبتهاش ومشيت نقلب عليها مع يوم الجمعه والوقفه ديال الجمعه لقيتهم شادين، هي السمينه. فكان عندنا هذا الضمه، فانا غادي نستعمل الضمه. بالحق الصراحه هي خصها سمينه اللي مصاوبه بلديه. وغادي ندير كلشي. دابا غادي نرقد الدجاجه، وبهاد التوابل هي اللي غادي نضعها في شو سميتو، في قولوا لي نتوما، في اش كيعيطولو هذا، في الطنجره. راه التوابل كثيره تبارك الله. انا البنات في طيابي كيعجبني الحاجه تكون بحقو طريقو، وكيعجبني نستعمل لي زيبيس، لان لي زيبيس هما الاساس في الطياب. انا ما كيعجبنيش البنات. غادي ندوز للتقطاع ديال الكبيدات. عندي هنايا واحد شنو نقول لكم، انا شيت واحد 15 درهم ديال الكبده، هي اللي غادي نستعملها. هذا البنات هذا كاشير اللي كيجي صراحه بنين وزوين، غادي نقطعو هو الاول. يا صافي انا نبدا نصور. صافي بلاتي
راه بديت صافي. يلا اول حاجه الدجاجه ها هي غادي نحطها، غادي ندير لها زويته هي الاولى. خوالي هنايا الزيت، المهم هنا راه كافي. هنا البنات غادي نضيف والتوابل راه باقيين عندي هنايا، راه ما غاديش نضيعهم، ها هما باقيين عندي هنا غادي نحتاجهم، وهادو هما اللي غادي نضيف من بعد. وهنا غادي نضيف واخيرا لقيت الزعفران الحر، مع كنا شريناه وبقى في بلاصتو في المجوره، ما عرفتش الا نرجع دابتو. فهنا غادي ندير شويه ديال الزعفران الحر. فكيف اللي قلت لكم حنا فين كنستعملوا كل ما هو اللي صالح للبرد، فباش كنكونوا تاداتنا مستعده للبرد بحال قلت لكم المهم ما عندهاش معنى واحد اخر، كنوجدوا البرد بهاد الوصفه هذه ولا هاد الاكله. ما كديرش غير مره ولا جوج، راه كدار على طول البرد وفوق ما بغيتو. فهنايا عندي بقات لي رقيت شويه ديال السمن، فغادي نحاول غير نكرط وليت الله غادي نديرو ها هي بالمعلقه، واخا غير شي شويه نكرط هذا واخا مسخون، نخليها حتى شي شويه تنمرق وندير لها مسخون. دابا غادي ندير بصيله. هنا شي شنقول لكم تبارك الله ديال البصل، ها هي غادي نضيفها لها، ما غنديرش كلشي في دقه واحده، غندير غير باش نشحر الدجاجه، باش نشحرها واحد شي شويه بركه. دابا غادي نشحر الطنجه ديالي. بلات انا هنا راه ضفت حتى الزيت البلديه لان درت شويه روميه وشويه بلديه. فخساره الصراحه انا ما كنبغيش نستعمل فيها دوك المواد الحافظه، فطبيعي يبقى طبيعي، فكنفضل يبقى هو طبيعي فيها. مي ضروري داك شويه ديال الكنور معنا ما نديرو. فديك الملحه، انا الملح كيبقى على حسب الذوق. خلاص البنات راه الملوي عندي موجد من البارح الليل. صافي هنا درت المليحه، هنا كثرت شويه د الملحه لان راه عارفين كيتسقى مع المرقه مع الملوي، مع المريقه والملوي هي هذه كتجي في المليحه ديالها. البنات هنايا غادي كنخلي الطنجره كتشحر وكنضيف الثومه. هنا شوفوا كنكثروا من الثومه. هنايا كندير انا شوفوا درس في الاول، درس كنديرو هو الاول، درس كامل كنحكو وعاد كنستعمل الثومه صحيحه. فهادي كنخليها حتى ديكور كتجي زوينه في الحطه. البنات ما نقول لكم تبارك الله على الريحه كيفاش طالعه، فالريحه دايزه الكلام. فهنايا شوفوا نسيت ما وريتها لكم، رميتها ونسيت. فدرت رطه ديال قزبر معدنوس، ها هي يلا رميتها دابا نوريها لكم. ها هي كنديروا القزبر معدنوس. ودابا غادي نزيد له حتى باقي ديال البصيله اللي عندي، غادي نرمي البصيله كامله اللي عندي صافي. من بعد ما الدجاج خدا لي شويه ديال سميتو بحال اللي قلت لكم شحال شي شويه. فصراحه ما نقولكمش الريحه تبارك الله، خصوصا الا جربتوا هاد الطريقه اللي عطيتها لكم فكونوا على اكيدين غادي تنجح معكم وتجيكم بنينه. ما نقولكمش زعما طبق عادي ولا رفيسه عاديه. البنات هنا عندي الحلبه وفلايو ودريسه ديال الثومه. فلايو خساره ما عنديش بزاف، ما كاش عندي كتير، فرقيت غير هاد شويه. نشوف غير فليو صافي مانينا. هذا غادي نديرو عندي كيس خاص اللي كنديرو فيه هادشي، فغادي نديرو نوضعو نعمرو. هنا البنات غادي نوضع الكيس ديالي، غنوضعو هو غير الفوق
عندي هذا شويه متقبر، عرفتي هذا خاص عندي ديال الطياب ديال هاد الرفيسه. هنا غادي نمرق الدجاج ديالي. هنايا جات المرحله المهمه ديال اهم حاجه اللي كتعجبني انا في هادشي كامل. هو الصراحه كامل كيعجبني، كان هنايا هذا هو اللي ديت فيهم ونبني فيهم. هنا عندي كبيدات، هذا كاشا غادي نوجد كاشا. عندي هنايا كبيدات مقطعين طريفات. هنا غادي نزيد نضيف له ربطه كامله ديال معدنوس كامل، تصوروا ربطه كامله غادي نديرها له مع الثومه طحناه مع التويمه. هانتوما كيف حال كتشوفوا تبارك الله باش كيجي عامر وكيجينا كاشير زويون وبنين. بالنسبه للتوابل فغادي نضيف له نفس التوابل اللي استعملتهم في المرقه، غادي نضيف له حتى هو. خصنا يبقى لنا في لو ميم غو ديال القليل. راه نسيتو مع الوالده قالت لي راه كاين موجود بلا ما تزيديه، وصدق ما كاينش. فالمهم قاعدين غلط. المهم هاد لوغو ديال الفليور، شوفوا ملي كيطيب الفليور ما كيجيش داك صحابكم كيف بحال كيكون داير في الاول حرش، راه كيترطب، راه كيولي كيف بحال المعدنوس. المهم هنا ضفت له هذا. غادي نضيف له دابا الخل، شويه ديال الخل باش يعطينا داك المذاق ديال الحموضه. شي شويه نحمضو مع حتى الكبده، راه خصها الصراحه شويه ديال التحماض. صافي نضيف له غير الخل. هانتوما التوابل اللي ضفتها هنا ما كنديرش يلاه القرفه هي الوحيده اللي ما كنديرهاش فيه. فانا درت راس الحانوت، سكينجبير، اللي بزار، خرقوم، وما كنكثرش عاوتاني بزاف بلا قياس كي بحال المرقه لان طنجره عامره كبيره. هنا غادي نضيف نص ضمه ديال على حسب، هنا شوفوا على حسب المذاق. بغيتو يجي لكم هاد الكاشا مملح شي شويه ديروا كنور كامل. انا حقاش غادي نقسم، غادي ندير نص هكذا ونص هكذا بالمعنى باش يجيني كي بحال درت ضمه وحده. غادي ديال البقري، وهنا غادي نضيف ديال السمينه، حقاش السمن راه كي بحال قلت لكم ما عنديش. وهنا غادي نضيف له الزيت، ضروري من الزيت لان باش يطيب لنا. ديروا شويه ماشي بزاف صافي. غادي نخلط دابا هادشي كامل. فهذا انا شوفوا راه عندي خاصه نوريها لكم، عندي خاص ديال الطياب ديالو، مي ما خصني انا هادشي يطيب لي، وخصني ندخل فيه المريقه ديال هذا شو سميتو، هذا اللي كيطيب لي ديال الرفيسه. انا غنوريكم. هذا راه عندي خلاص الصلاه على النبي، عندي هذا خلاص ديال خاص ديال الكاشي. هذا الا كنت غتسلقوه في الماء بوحدو، مي انا خصني المريقه طيب لي، المريقه تدخل في هاد التتبيله ديال هاد الخلطه هذه. فغادي نستعمل ميكات ديال الكونجيلاتور، حتى هما اليمونتير غادي نستعملهم. فهاد الكاشا تقدروا ديروه ابار الدجاج ولا هاد المرقه تقدروا ديروه بوحدو، هذا راه كافي حتى هو دواء. فهنايا البنات غادي نضيف البيض، الكميه اللي غادي تغطي لي، اللي غادي تعقد لي وتشد لي هاد هنايا راه الدجاج غادي نحيدو، خصو يبقى بطراسو ما يدكدكش. بسم الله، راه طاب عندي باش نحمرو. بسم الله بسم الله بسم الله. صافي راه درت الدجاجه ديالي ماشي مشكل. يلا طرت لي هذا محقق تقطو. يلا تحل شي شويه من هنا غادي ناخذ زبيده، غادي ندهن له زبيده من الفوق باش يتحمر لي مزيان. انا الدجاج بنات هذا هو كاشير ديالي. هذه الميكا الاولى. فانا الميكا ديال الاليمونتير بيان سور راه مستعملاها ديال الكونجيلاتور، فهي كتكون صحيه. درتها هنايا، درت هنايا النص ديال الكاشير. شوفوا عندكم تمشيو تقبوه لانه تفكرت واحد القضيه انا شحال هادي اول مره غادي نوجدو. فكنت درت شو سميتو هذا، كنت درت هاد كاشير وخليته شنو نقول لكم، تقبته من الدقه الاولى وهو يتفرغ لي هذاك الشيء كامل لداخل، كان زعما عمري ما نسى. فهذه الميكا الاولى وغادي ندير الميكا الثانيه. الكاشير ديالي صافي عقد وجد، غادي نخليه يبرد شي شويه باش نحل عليه، وغادي نقطعو باش نزوق به. صافي دابا غادي نسقي شويه. دابا غادي نسقي
اول حاجه غادي نحط مريقه هي الاولى باش التحتاني كيشرب لنا بهذا الشكل. دابا غادي نبدا نحط الرفيسه ديالي. بسم الله بسم الله بسم الله. غادي نسقيو في الوسط عاوتاني، نديرو بصيله، نديرو هادشي كامل. بركه. نزيدو نزيدو الرفيسه من الفوق تاني. الصلاة والنبي. هادي الفوقانيه ما غاديش نسقيوها بزاف، نخليوها على حسب كل واحد شنو يبغي، بغا كثيره ولا نسقيها غير شي شويه. ندير بصيله بيضاء هي الاساس بحال هكا. هنا غادي نحطو الدجاجه ديالنا، واخا تحلات لي شويه بحق راه جات محمره من داكشي. دابا غادي ندير الحلبه، غادي ندير الحلبه في الوسط من الفوق بيضه. هنايا نبقى ندير كموشات. البرقوق معمر عندي بالكركاع، فاحنا كنديروا اللوينات. اللوينات كيلعبوا دور الصراحه في المنظر. هنا ما عرفتش هذه المهم ما علينا، هذه شاطت ما علينا. هنا غادي نوجد الطبيله. حطيت لي سيت دو طابل ديالي، غادي نحط بصلات وغادي نحط كلشي وننتك الطبيله. حطيت صلصه، غادي نحط لي الفرشات هما اللي غادي نحتاجوهم. البنات هذه هي الصينيه ديال الاتاي، غادي نحطها حتى هي. هذا هو الطبق النهائي ديال الرفيسه ديالنا بريستيج. نوريكم هنا درت عطيت كل حاجه حقها. اللوينات استعملت اللوينات، هذا كاشير درتو هنا. غير ملي تكونوا كيتقطعوا خصكم ديروا له البيض باش كيتجمع مزيان. درت هنايا قلت لكم اختيار في التزويق. فهذا هو الطبق ديالنا، نوريكم جميع ديال الطبيله. خلاص نتمنى بان ينال الاعجاب ديالكم، وثقوا بان بنين. بنات غادي نبارطاجي معكم دابا لي برودوي اللي شريتهم، لي زارتيكل اللي شريتهم من المحلات اللي كان الفيديو مقبل من هذا. فاول حاجه غادي نبدا معكم بالتقيل ونمشي معكم للصغير. المحل اللي كيتواجد في المنصور فاختي سمندو. هاد لي بلاطو هادو كنت انا خصني شي بلاطويات اللي غادي نقدم فيهم ندير فيه الصينيه،
وميم طون قلت يمشي خيب واحد ولا اونصومبل واحد في الطبيله اللي غادي ندير فيه لي غاتو ولا ندير فيه اي حاجه ترشق لي. فهذا جاني الصراحه زوين، هذا الصغير ديالو بالنسبه لي غاتو، ولا حتى بالنسبه لي كوافوس ولا اي بلاصه بغيتو تحطوها تقدروا تديروها فيه. فجا هاد بلاطو ميغوار بحال هكذا زويون. هما 3 كيجيو والثمن فيه بون بخي. كانوا في الاول غاليين، دابا عاد طيحوا. انا ديتهم 195 درهم بثلاثه بيهم. هو باقي جديد عندي. يلا داك النهار حطيت فيه يا ربي في ماشي داك النهار زعما الرفيسه اللي غادي نبارطاجيها معكم في زعما اللي بارطاجيتها معكم في هذا الفيديو ديال الرفيسه، حطيت فيه البراد. مي باقي ما استعملتش هادو، سنشوف ان شاء الله في فيديو اخر وغادي نسالو. الصراحه زوين جاي. فيه زواقه ديال غوتشي، هذا فيه زواقه ديال غوتشي، فصراحه زوينين جايين. وهذا الكبير ديالو انا قلت لكم الثمن زوين ان شاء الله. حتى ناخذ اونصومبل كامل. عندي حقاش انا كنستعمل بزاف الدوغي في الطبله. الدوغي هو اللي طوندونس دابا وخارج اكثر من لارجونتي، وانا كنميل بزاف للدوغي على لارجونتي. ها نتوما فهادو انا قلت لكم الثمن ديالهم. هذا بالنسبه للمغازان اللي عند داود، كنت نسيت السميه ديالو داك الفيديو الاخر. فعند داود اللي كاين في المزور. دونك هادو لي بلاطو اللي ديتهم لعندو. بالنسبه للمغازان الثاني شريت لي زارتيكل كانوا توشيه زوينين صراحه. انا كنت كنقلب على لي بلاطو وبغيت بلاطويات الروميين، الاخرين لقيت عندهم غير بلاطويات اللي هما ثقال. انا خصني شي حاجه بخاتيك اللي نبقى نستعملها تقريبا الا جا شي حد ضيف هكذا ولا في العشيات ولا مع التصوير. فهادو اللي بغيت انا، علاش خديت هادو. فكنت كنقلب خصوصا على هاد الستيل هذا. اللي قلت لكم كنت كنقلب مشيت ناخذ القريعات اللي كنت ديجا ديتهم هما هادو. هاد الثمن ديالهم فين كاين 15 درهم، ما عرفتش واش كيبان. ها هو الثمن 15 درهم. فوالا 15 درهم الثمن ديالهم. زوينين هادو عجبوني. شوفوا الشده ديالهم كيف دايره. فالصراحه عجبوني بزاف هادو. ديروا فيهم اي حاجه، لي بوندون، الشوكولا، داكشي ديال الحلوه. انا بغيت ندير فيهم داكشي ديال الحلو اللي كنستعمل، ولا الكركاع ولا اللوز، اي حاجه لكم الاختيار. فخديت كنت ديجا واخده منهم ودابا زدت 4. خديت 4 منهم دابا هما زدت منهم. فهادو سميتو بالنسبه للقراي لقيت هادي ديال بلاستيكات حتى هي عجبتني. قلت راه نديها حتى هي. هذه كديروا فيها سريبيتات، بلاستيكات، اي حاجه بغيتو ديروا فيهم حتى هي. الثمن ديالها 15 درهم تقريبا. تما كان عندهم كلشي ب 15. فعجبتني الثمن سميتو عجبتني بزاف. واحد لارتيكل اللي عجبني بزاف كنت ديجا انا كنبيعو وخا لقيتهم عندهم زايد الثمن، مي قلت غناخذو لان ندمت النهار اللي ما ديتوش انا اللي كان عندي. هي هاد تقول ديالش هادي د لافوكا. ندمت لي ما خديتهاش في الايام اللي كنت كنبيعو. ف عندهم غاليه. انا كنت كنبيعها ب 20 درهم ولا ب 15 درهم، ما عقلتش واش 15 ولا 20 درهم، ب 35 درهم. فهذه كتجيك بحال هاد الشكل، فهي كتكون ثلاثه. راه قليل اللي غادي يعرف لها. ما شوفوا كيفاش كتديمونطا. هانتوما فيها هادي ديال اللي كتهزي به سميتو العظم ديال لافوكا. هادي باش كتهزي لافوكا، وهادي باش كتقسمي لافوكا. صراحه حلوه وندمت علاش ما ديتهاش شحال هادي ملي كنت كنبيعهم. فقلت ارا نديهم دابا نفوز بها. بهاد المره صافي واخا كيكونوا عندنا شي تويشيات وكندمو ما كيكونش بنادم كيقول وصافي بركه عليا بركه عليا. فدي فوا كيكونوا هنيزات وما كنعرفوش نستغلوا الفرصه. هادي ارتيكل واحده اخرى. هاد القريعه حتى هما كنت كنبيعهم. واش نقول لكم لقيتهم غاليين. المهم ما علينا. هما هادو هما اصلا ماشي غاليين. شوفوا نكونوا صراحه حق الجمله كيديروا حنا كنديهم الجمله كنا كنديهم ب 45 درهم نورمال. دايرهم هما 70 درهم. انا كنت راه كنبيعهم بالخساره ب 35 درهم. بمعنى ماشي. ومن المسائل اللي ندمت عاوتاني كذلك ما ديتهمش هما هادو كريستال كيجيو شي حاجه زوينه
وش نقول لكم فيها رشاشه، هنا كديروا الزيت وهنا كديروا الخل وكيعطي داك المنظر ديال الخل. وهذا انا شحال هادي ما كنت كنهتم بهاد المسائل، لان كنت كنقول ما دايرش اليوتيوب دابا سي نورمال دايره اليوتيوب، خصني المسائل ناخذها. فاضطريت باش نشريهم، شريتهم ب70 درهم. فعادي الثمن انا نقولوا عادي، لان اصلا بالجمله حقاش كيتباعوا غالي. وشي حاجه هادو شوفوا هادو راه كريستال ماشي زعما انا اللي عارفه حرابهم لان شحال من واحد غادي يشوفهم غادي يقول او 70 درهم بالنسبه للقرعه. مي انا قلت لكم هذا راه كريستال، هادو كريستال وشي حاجه زوينه. شوف الشكل ديالها كيجي زوين. وفتحتوها في الطبيله، ف غنزيد في وحده اخرى ان شاء الله منها حتى مع الوقت وناخذهم ان شاء الله. فهادو بالنسبه هو منظمات خديتهم هادو ديال 5 دراهم، ما غير د الحمام. شي طويسيات ديال 5 دراهم زوين ديال الحمام خديتهم. هما هادو قلت ننظم فيهم ندير فيهم التوشيات هكذا وصافي ديالي كيبقاو سوا في الحمام سوا في البيت. فهادو هما اللي خديت بالنسبه للموالات، ما خديتش شي حاجه كبيره. فبالنسبه للماكياج غادي ندوز لكم الماكياج. اول حاجه البنات اللي غادي نقول لكم كنت كنديري هو هذا القلم غادي نكحله به. هذا البنات من ارينا داك النهار راه حتى الدمينه اخرى كنت بارطاجيته معكم في الفيديو السابق ديال اللي درت معكم دويره. فارينا ماركه زوينه صراحه في الكحول. شوف راه ما كيسح ما كيتجلخ، غسلي به. انا دابا كنعرفتيش كنكون مكحله واخا كنتوضا ولا شي حاجه ما كيسيح لي ما والو، كيبقى لي التكحيله كتبقى هي بما ان هذا واتر بروف وكيستحمل الماء وما كيتجلخش. هذا هو الاساسي في هذا. واخا الثمن ديالو طالع، الثمن ديالو 60 درهم 70 ولا 60 ما عقلتش شنو بالضبط. بالحق شي حاجه زوينه طوب. المهم انا عجبني بزاف، عجبني التكحيله به. وقلت لي مالا نبارطاجي الحاجه. شوفوا ملي كتكون كتستحق راه كتستحق، الحاجه ما كتستحقش ما كتستحق. المهم علينا خديت هذا 30 درهم وزوين واخا رخيص. بالحق شي حاجه زوينه كيطلع الرموش. انا مطلعه به، راه استعملتو ديجا استعملتو، راه ماشي مازال زعما تقول باقي جديد، راه غير وريت لكم بلومبالاج ديالو صافي. هو هذا شوفوا الداخل ديالو كي داير. خلاص كنتقادى لي هذا ديال شو سميتها بسمه بوسيل. هذا ديال هنايا الفاراجو. وخديت حتى هاد الغسول ديال الفم كولغات ولا ما عرفتش ديال الشابون غزال كيجي بالشيته ديالو كيجي 360. بالحق شي حاجه زوينه. كتلقاو النتيجه كيبيض صراحه كيبيض وزوين صراحه عجبني انا. وديت خلاص ديت باندوش. هادشي اللي كنت ديت من عند مول الماكياج. الصراحه مابقيتش كنبغي شي حاجه كثيره، فكنحاول نقص ديما في لي زاشا ديالي لان كنبقاو غير كنخسروا الفلوس وصافي. كنشري دابا وليت كنشري غير لي بوزوان اللي انا محتاجاهم، لان من بعد كتبقى تشوفي الحاجه عندك في الدار وما كتستغليهاش ما كديريهاش غير مجمعه سواء في الماريو ولا في الشبيكات ولا في هذا. فخصوصا بالنسبه للماكياج ولا الحوايج انا هاد جوج نقصت منهم لواحد الدرجه ما تصوروش، لان الحوايج ما صافي كنلبسوا اللي عندنا ما بقاتش هذيك بقى غير شري. وبالنسبه للماكياج كذلك راه عندك عكار عندك كحول عندك هادي صافي ما يمكنش انا ندير 10,000 عكار ولا 10,000 كحول ولا ما نستعمل اللوينات اللي كنوافق كيعجبوني وكنستعملهم يكفي يكونوا عندي. نهار يتقدم نمشي نشري واحد اخر. هادشي هو السيستم اللي وليت كنعاني. فهذا هو الفيديو ديال هذا النهار. فحاولت نبارطاجي معكم خلاص الرفيسه وجدتها معكم والمشتريات. وريتكم شنو شريت من المحلات اللي انا مشيت تقديت منها. فهذا هو الاساسي في الموضوع. فغادي نقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر اللايك والجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونتمنى بان الفيديوهات ديالي تكون كتنال الاعجاب ديالكم، وخصوصا الحمد لله على حسب لي كومونتير ديالكم وعلى حسب التشجيع ديالكم. والحمد لله ملي كتزادوا كتفرجوا فيا ومادام كتدخلوا كتابوناو عندي فهذا هو الاساسي عندي في القناه. الحمد لله بفضلكم فالقناه ماشيه وكتطلع نهار على نهار. فواخا كنتعطل عليكم مي اش نقول لكم راه سي با ايفيدون باش تصوروا فيديو وتحطوه وباش تجيبوا افكار جديده
ومسائل جديده باش نبارطاجيها معكم. ماشي سهل والله، ماشي سهل. اللي مجرب اليوتيوب هو اللي غادي يعرف حرام هاد الهضره اللي غادي نقول لكم. فانا خصوصا المحتوى اللي اختاريت، ف بيان سور الطبخ والديكورات بالحق ماشي سهل باش ديما يكونوا عندك ديكورات. وانا خصوصا كنحاول نسهل لكم المسؤوليه في الديكورات. كنحاول ديما نحط لكم ديكورات اللي هي غادي تنال الاعجاب ديالكم، وميم طون ما تكونش مكلفه بالنسبه لكم. حتى الى المراه تجهز شي حاجه في دارها وبغات تشريها ولا ما عندهاش الفلوس، الله يحسن العوان، شحال كنتشهاو شحال من حاجه ما كنكونوش ما كيكونوش حاضرين. فانا كنحاول نبسطها لكم وكنحاول نجيبها لكم والحمد لله. هذا هو الاساسي في الموضوع. زعما الحمد لله عجبكم القناه وعجبكم المحتوى اللي دايره. باينه غير من لي كومونتير ومن التليفونات اللي كيجيوني ومن الشكر ديالكم، سواء من صحابكم ولا من اللي بارطاجيتهم معاهم، واخا ما عنديش اتصال معاهم غير من الخير اللي كتقولوا لي، فهذا فضل من الله. يلا السلام عليكم، طولت عليكم، كثر معكم، سلام الى فيديو اخر.